السلام عليكم. في هذا الفيديو نكملوا الموديل ديال الماركتينغ. في الفيديو اللي سبق كنا طرقنا لي شي دو مارشي ولا سيغمونطاسيون، لي كريتير دو سيغمونطاسيون اي لي كونديسيون دو سيغمونطاسيون افيكاس اي لي زوبجيكتيف دو لا سيغمونطاسيون. من بعد ما درنا دو زيتاب ندوزو ليطاب الثالثه هي لو سيبلاج. نبداو على بركه الله. ابري سافوار ايدونتيفي دي غروب هوموجين دو كليون بار لا ديمارش دو لا سيغمونطاسيون، يعني ما بدات لونتربريز لي شي دو مارشي وقسمت المارشي اون سوز انسومبل ayant des mêmes besoins et des mêmes caractéristiques et des réactions homogènes par rapport à un produit. خاصها تختار اش من سيغمون غتخدم عليه واش من سيغمون غتعرض عليه البرودوي ديالها. L'entreprise doit déterminer la cible des actions, c'est-à-dire le segment de clientèle à qui elle va proposer son produit et vers qui elle dirigera ses actions. يعني كيف ما قلت خاصها تختار اش من سيغمون غتخدم عليه واش من سيغمون غتعرض عليه البرودوي ديالها. الا بغات تختار اش من سيغمون، بغات تختار الشركه اش من سيغمون اللي غتعرض عليه البرودوي ديالها، كاينين 5 ديال المعايير. Le premier critère, c'est en adéquation avec l'image de l'entreprise. L'entreprise doit choisir la cible qui correspond à son image de marque. يعني خاصها تختار la cible ولا تختار اش السيغمون يكون ملائم مع الصورة ديالها، يكون ملائم مع la marque de l'entreprise. Exemple, pour lancer un nouveau modèle BM, choisira forcément une classe sociale easy. يعني l'entreprise BM إلا بغات تخرج واحد نوفو موديل BM خاصها تعرضو ولا خاصها تعرضو في واحد سيغمون تكون فيه غير لا كلاس سوسيال ايزي، يعني غير لا كلاس ريش. الا بغات يكون برودوي يكون بروجي رونطابل، ما يمكنش ليها تعرض. راك عارفين لا مارك بي ام مخرجه غير الطبقه الغنيه، لا عرضاتها في شي سيغمون ديال كلاس موين ولا كلاس بوفر، ما غيتمشاش لها ويكون بروجي ني با رونطابل. وتكون سيغمونطاسيون تكون يا ربي لا سيبل اللي دارت ني با افيكاس. ندوزو للكريتير الثالث سون انتري اي لي ريسك اونكور. خصنا نديرو احتمالات الاخطار اللي جايين من هنا لقدام. chaque segment doit faire l'objet d'une analyse opportunité de menace. يعني chaque segment خاص l'entreprise دير واحد l'analyse externe، يعني دير l'analyse l'opportunité اللي كاينه في chaque segment، يعني الفرص اللي متاحين في chaque segment. الفرص اشنو هما لي بيزوان اللي مازال ما دارش لا ساتيسفاكسيون ديالها من طرف لي كونكيرون اللي كاينين في chaque segment. ونديرو l'analyse menace، يعني نعرفوا لي كونكيرون اللي كاينين في شاك سيغمون، الاخطار اللي كاينين في شاك سيغمون. Cette analyse peut s'appuyer sur la notion de rivalité élargie. Selon l'approche de M. Porter, d'après M. Porter, on peut évaluer si un marché est attrayant ou au contraire risqué en fonction de 5 forces concurrentielles. يعني من لي مناص اللي كاينين من لي ريسك الاخطار اللي غيواجهونا شاك سيغمون، خصنا نديرو واحد لاناليز لي كونكورون اكتوال، يعني المنافسين اللي كاينين حاليا في شاك سيغمون. حيت المنافسين كيعتبروا من لي مناس. خصنا نديرو واحد لاناليز لي نوفو اونطرون، يعني نديرو واحد الدراسه ونديرو واحد ليستيماسيون لي كونكيرون اللي غيدخلوا من هنا لقدام، واللي كليون لي فورنيسور لي برودوي سبستيتيو، يعني لي برودوي اللي كيعوضوا. Exemple, le risque d'entrée de nouveaux concurrents dépend des barrières à l'entrée. يعني إلا بغات شي انتربريز تامبيوتا في شي مارشي كتلقى حواجز، كتلقى مشاكل في لي مارشي. من بين هاد المشاكل اللي كيهدوها هما لي كونكورون. خاصها تكون عندها واحد لا فورس كونكورونسيال الا بغات تواجه هاد المشاكل، سينو راه ندوزو الكريتير الرابع
sa taille et sa croissance prévisible. L'entreprise doit prendre en compte la taille actuelle, mais aussi au futur, du segment visé. Elle doit être compatible avec le potentiel de l'entreprise. يعني l'entreprise خاصها تاخذ بعين الاعتبار لا طاي اكشيل يعني لا طاي ديالها حاليا في هذاك في شاك سيغمون و ميم طون تشوف من هنا لقدام في الفيتور خاصها لا طاي ديال لونتربريز خاصها تكون السيغمون يكون كومباتيبل مع البوتنسيال دو لونتربريز. يعني من هنا لقدام خاص السيغمون يكون ملائم مع لونتربريز من هنا لقدام في الفيتور. يعني خصنا نشوفوا بعين الاعتبار لا طاي ديال لونتربريز في شاك سيغمون حاليا ومن هنا لقدام. ندوزو للكريتير خامس اللي هي لا probabilité du succès de l'entreprise sur celui-ci. يعني c'est-à-dire quelles sont les chances de l'entreprise pour qu'elle réussisse en choisissant tel ou tel segment. Cela dépend des forces et faiblesses de l'entreprise et des produits offerts, de la réponse prévisible des segments étudiés face à ce produit. C'est pourquoi il faut identifier les critères de choix de consommateurs potentiels. Il est évident que selon tous les critères retenus, le produit proposé doit être confronté aux produits concurrents du marché principal et du marché substitut et évaluer l'avantage concurrentiel dont dispose l'entreprise. يعني خاص دير واحد الدراسة الاحتمالات ديال النجاح ديال لونتربريز في شاك سيغمون. يعني خاصها دير واحد لاناليز انترن دو لونتربريز تعرف لي فورس ديالها et les faiblesses ديال l'entreprise و لي برودوي اللي غتعرض حيت لي فورس او فيبليس او الفيبليس حيت لاناليز انترن لونتربريز هي اللي كتكون السبب باش تخلق باش تنجح لونتربريز في هذاك السيغمون. هادي زدناها ندوزو de la réponse prévisible de segment étudié face à ce produit. C'est pourquoi il faut identifier les critères de choix de consommateurs potentiels. Il est évidemment que selon tous les critères retenus, le produit proposé doit être confronté aux produits concurrents. يعني البرودوي اللي غنعرضو حنا خصو يتجاوب مع الطلبات ديال لي كليون، يعني مع الحاجيات ديال الكليون اللي مازال ما دارش لا ساتيسفاكسيون ديالها، ويكون يواجه لي برودوي اللي معروضين من طرف لي كونكورون، يعني يتحملهم. من بعد ما شرحنا لي كريتير ديال السيبلاج، غندوزو دابا لي استراتيجي جلوبال دو سيبلاج. كاينين 3 استراتيجي. لا بروميير استراتيجي اللي هي لو سيبلاج انديفيرونسي او كونتر سيغمونطاسيون. شنو هو السيبلاج انديفيرونسي؟ Il consiste tout simplement à attaquer l'ensemble de segments avec un seul produit. يعني خاصنا من بعد ما درنا السيغمونطاسيون خاصنا ناتاكيو chaque segment un produit, un seul produit. Point. L'entreprise met en œuvre une politique commerciale adaptée au segment le plus vaste et espérant que le retombées seront favorables sur la plupart des autres segments. يعني خصنا attaquer chaque segment، خصنا attaquer tous les segments بان سول برودوي. درنا السيغمونطاسيون
المارشي خرج درنا واحد السيغمونطاسيون المارشي، عطاتنا 5 سيغمون باغ اكزومبل. هذوك 5 سيغمون خصنا نسيبليهم بان سول برودوي، خصنا اتاكيهم بان سول برودوي غيتجاوب معاهم كاملين. باغ اكزومبل كلينكس، كلينكس راه ان برودوي اللي كيتستعملو لا كلاس ريس، لا كلاس ريش ولا كلاس موين ولا كلاس بوفر. كاع لي سيغمون كيتاتاكاو بان سول برودوي. هادي هي لا بروميير استراتيجي ديال السيبلاج. من لي زافونتاج ديال هاد استراتيجي réduction des coûts grâce à l'économie d'échelle. يعني la diminution ديال لي كو، المصاريف كيقلوا grâce à l'économie d'échelle. شنو هي l'économie d'échelle؟ هي l'augmentation de la production et la baisse des coûts. يعني لونتربريز الا كانت تخرج غير كلينكس غتخرج واحد الكونتيتي كبيره ديال برودوي واحد اللي هو غير كلينكس، وملي كتخرجي ملي كدير واحد لوغمونطاسيون ديال البرودكسيون، المصاريف والتكاليف كينقصوا. غندوزو دابا هنا عاطين اكزومبل واحد اخر، بريكات جيتابل بيك. البريكه كتفيزي بليزيور سيغمون. غندوزو دابا استراتيجي الثانيه اللي هي لو سيبلاج ديفيرونسي. شنو هو السيبلاج ديفيرونسي؟ Il consiste à proposer ces produits différents, adaptés à chaque segment jugé intéressant. C'est la politique de gamme étendue. Et les actions commerciales sont spécifiques à chaque segment. شنو هي السيبلاج ديفيرونسي؟ يعني l'entreprise من بعد ما دارت السيغمونطاسيون كما قلنا قبيله 5 سيغمون، شاك سيغمون غتخرج لي البرودوي ديالو. سيغمون 1 كاين برودوي ديالو خاص به، سيغمون 2 كاين برودوي ديالو خاص به. يعني كتاتاكي شاك سيغمون بان سول برودوي، ماشي بحال الاولى. السيبلاج انديفيرونسي كتاتاكي بليزيور سيغمون بان سول برودوي. هنا كتاتاكي شاك سيغمون بان سول برودوي. من لي زافونتاج ديال لا استراتيجي ديفيرونسيي، l'efficacité répond à plusieurs besoins et assure les couvertures du marché. يعني كتلبي كاع الرغبات اللي مازال ما دارت ساتيسفاكسيون ديالها في المارشي. من لي زانكونفينيون ديال هاد الاستراتيجي هادي l'augmentation دي كو. يعني ماشي با كونتر الاستراتيجي الاولى كاينه لا بيس دي كو، اما استراتيجي ديال السيبلاج ديفيرونسي l'augmentation دي كو. ندوزو دابا الاستراتيجي الثالثه هي لو سيبلاج كونسونطري. من هاد الكلمه غتعرفوها كونسونطري، كتركز على انس. من بعد ما درنا السيغمونطاسيون كان الا خدمنا بالسيبلاج كونسونطري يعني كنعزلو ان سول سيغمون هما اللي غنخدمو عليه، كنكونسونطراو عليه، وكان اليمينيو لي زوطخ سيغمون. بحال ما كاينينش، بحال كاين غير ان سول سيغمون غنخدمو عليه وكنعرضو عليه البرودوي ديالو. Il consiste à ne choisir possible qu'une partie du segment étudié. L'entreprise utilise la segmentation pour éliminer des segments et se concentrer sur certains d'entre eux. Mais les avantages de la situation privilégiée sur un segment. ومن les convénients ديالهم pas de répartition des risques. يعني ما كتقسمش اخطار اللي ما تقسمش لي ريسك اللي غيواجهوها، اخطار اللي غيواجهوها، حيت كتكون غير مكونسونطري على ان سول سيغمون.
واحد و éliminer les autres. Exemple, les marchés industriels spécialisés. ومن كيف ما قلنا من لي زافونتاج ديال هاد استراتيجي دو سيبلاج كونسونطري هي لا سبيسياليزاسيون. كتولي سبيسياليزي في المارشي. باغ اكزومبل الا كانت كتخرج غير بحال كان نشرح يعني لونتربريز كتكون كونسونطري على ان برودوي واحد اليمينيا لي زو. يعني المارشي كامل بالنسبه لها فيه غير ان سول سيغمون كتخدم عليه. كتولي سبيسياليزي. يعني ملي كتولي سبيسياليزي لي كونكيرون اللي غيدخلوا، يعني المنافسين اللي غيدخلوا من هنا لقدام غير ما كنقولوا ما يكونوش ما يكونش البرودوي ديالهم عنده نفس الفورس كونكورونسيال. كاين واحد الشيمانه كتلخص لينا هاد لي 3 استراتيجي. كيف ما قلنا لا استراتيجي ديال لو سيبلاج انديفيرونسيي ولا انديفيرونسياسيون كان اتاكي بليزيور سيغمون بان سول برودوي. دي استراتيجي الثانيه اللي هي الديفيرونسياسيون اللي هي لو سيبلاج ديفيرونسي كان اتاكي شاك سيغمون بان سول برودوي خاص بيه. ومن لي زانكونفينيون ديال هاد لا استراتيجي هادي هي لوغمونطاسيون ديكو. يعني شاك سيغمون خرجوني البرودوي خاص به كتطلع كدار لوغمونطاسيون ديال ليكو. ونديرو تخوازيام استراتيجي هي لا كونسونطراسيون. يعني لو سيبلاج كونسونطري. شنو كاين من بعد ما تنديرو سيغمونطاسيون المارشي هنا دارت لا سيغمونطاسيون 5 عطاتنا 5 سيغمون. ماشي بالضروره غتعطي 5 هذا غير اكزومبل. تقدر تعطي جوج تقدر غير 3 على حسب الكريتير ديال لا سيغمونطاسيون اللي دارت لونتربريز. كنفيزيو ان سول سيغمون كونسونطراو على ان سول سيغمون كنبقاو نخرجوا ليه نفس البرودوي. وهاد من هاد الميزات ديال هاد الاستراتيجي هي لا سبيسياليزاسيون. كنوليو مختصين في هذاك البرودوي. كتكون عندنا واحد لا فورس كونكورونسيال في المارشي. يعني ما يقدرش شي واحد ينافسنا. بالنسبه لي كونكورون لي نوفو اونطرون ما غيقدروش ينافسونا. كنتمنى تكونوا فهمتوا اشنو كيعني السيبلاج ولي كريتير ديال السيبلاج اي لي استراتيجي ديال السيبلاج. اللي فهم ما ينساش بالدعاء، واللي مازال ما تابوناش يتابونا معنا في لاشين. من هنا قدام غيكون الجديد. تنساوناش بالدعاء. اللي فهم يدير لايك، اللي ما فهم شي حاجه يخليها لي في كومونتير، وبارطاجيو الفيديو مع لي زوطخ اتيديون. وفي امان الله.